شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين وانتم مشاهدون فيديو اليوم. وطبعا اليوم راح نغني غنية المليون، يا مليون، غنية الثمان مشتركين. طبعا اسف شباب، قلت لكم الحفلة 8 مشتركين يعني مصادف 24/3، بس ما صار عندي مجال والله، بس هسه يلا صار عندي مجال وراح اقدر يعني هذا اسوي لكم الحفلة. فخلينا نبدأ بالحفلة نغنيها. طبعا شباب راح اقول لكم في السؤال، اذا عجبتكم الحلقة هاي حطوا لي like واشتراك واكتبوا لي بالتعليقات صوتي حلو لو لا. اذا ما حلو لا تعلقون، واذا حلو علقوا يعني الف مبروك هيجي. تمام شباب؟ فهسه راح اروح ابلغ الخروف واقول له راح نحتفل وهاي، بس هالمرة الخروف عالمي. وين شباب؟ لا يا الكعبة رايح، هاي كل يومية يروح، كل يومية. بس خليني اروح للخروف، خليني ابلغ الدجاج. شلون الدجاجة؟ الو الو الو، الو الو ديفار، شلونك؟ هلو، يوم الحفلة 8 مشتركين تجين؟ ما اعتقد اجي، راسي يوجعني. شنو؟ راسي يوجعني، ما اعتقد اجي. كيف ايش لعد امشي؟ يلا bye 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 bye. طبعا شباب ما ادري راح اروح ابلغ من، طبعا هاي راسي يوجعها، ايش فيها؟ امشي يلا يلا، ما ادري ايش بيك ايش بيك ايش بيك ايش بيك، وجهك يبكي شباب، هيك وجهه يبكي، جاهل خما جاهل. okay اروح ابلغ البقرة. نوبل البقرة كنت ما احكي وياها من هذنيك الفيديوهات اللي تذكرون، هذنيك الفيديوهات كنت ما احكي ويا البقرة. يعني الخروف هالمرة ما ادري وين اجيب بيضة خروف، اجيب بيضة مال خروف. شو هاي؟ كوكو، هلا كوكو، شلونك كوكو؟ هلا ديفار، شلونك؟ مشتاق لك. لك انا يعني انت وين؟ شو اسوي؟ ابويا ما يخليني اطلع اجي، ما يخليك تجي لي؟ اقول له خليني اروح على ديفار شوية، اسلم عليه، اقعد يمه. حقك والله حقك، بس شو تسوي؟ اي والله شكو ماكو، تعال وين؟ شكو ماكو. الحمد لله. اقول لك اليوم حفلة المشتركين تجي؟ ها والله تجي لو لا؟ اعتقد اجي. يلا يمه بخشم، يلا تروح لابوك؟ خاف ما يخليني اجي. تليفون ما عندك خبرة؟ هيك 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 منين التليفون وانا مو معي؟ شو؟ منين التليفون حتى خبرة؟ نروح من عند نروح هسه تجي؟ يلا راح اجي، بس بدون ما راح اقله. يلا بس ما تنسوا، خلي اجيبك بحبل عادي عادي، ماكو اي مشكلة، جيبني بحبل. يلا وين حبل؟ تعال تعال يلا يلا، كافي تحفر مثل الخروف، كأنك خروف تحفر مثل. بلغت الدجاجة، بلغتها تقول راسي يوجعني. فين راسي يوجعها؟ والله ما ادري. نقعد هنا نسوي الحفلة؟ كيفك؟ يلا اقول لك قبل لا اسوي الحفلة بس اريد اقول لك بشرط. شنو الشرط؟ المتابعين يضغطوا like واشتراك. ذوك الخروف وقف هسه اجيك، هسه والله هسه اقول لهم يضغطون. خروف مجرد رسبة. خروف ديفار شلونك؟ لك هلا عيني شلونك؟ الحمد لله. شو مختفي؟ تعال تعال. ما مختفي بس راسي يوجعني ومريض، ما بي غير العافية. الله يعافيك. يوم حفلة 8 مشتركين تجي؟ اي ماكو اي مشكلة اجي. يلا تعال اجيبك بحبل. تعرف هذا كوكو مو؟ اي عارفه. يلا تعال تعال، هذا الخروف انت تعرفه؟ ابو كوكو كوكو. تعرف هذا الخروف؟ هذا صديقي. اي، hello كوكو، hello خروف، hello. هسه نبدأ بالحفلة لو نشوف لنا بعد صديق لو هاي؟ كيفك؟ نشوف لنا بعد صديق؟ والله ما ادري بعد. انا هذاك الخنزير ذيك المرة راد يقتلني، بس قتلني انا والدجاجة. ليش؟ ما ادري، يمكن داخل بيه جن. شبيك شبيك كوكو؟ شبيك شبيك؟ ما بي شي، بس انا فرحان فرحان بالحفلة اللي راح اسويها. إيه. ما ادري، خلينا نشوف لنا صديق. الخروف همي انا بالحفلة، همي انا راح تحفر؟ لا لا تحفر والله، لا يا معود. دجاجة تجي لو لا؟ ترى عندنا حفلة كلش حلوة كبيرة. يلا جيب الحبل جاي، يلا تعال. تعرفون هذا الخروف وكوكو؟ ايه، هذول اصدقائنا. يلا شوفوا لنا مع الصديق. كيفك؟ شوفوا لنا هذاك، شو اسمه؟ طبعا شو هذاك، شو اسمه؟ خنزير. نعم، خلي يولي خروف. هذاك اخوك؟ ايه، اخوي يعرفك. والله قاعد يمشي، خليه يجي ويانا. يلا نشوف شو اسمه. حبوبي حبوبي، أول مرة أسمع حبوبي. لك هلا ديفر، شلونك؟ الحمد لله. شبيك؟ صوتك مطبق. اي، مريض. تجوا يعني حفلة 8 مشتركين؟ يلا اجي، يلا بس قبل لا اجي اوقف. كل متابعينك تضغطوا like الحفلة. يلا يلا، طبعا الشباب اضغطوا like واشتراك للحبوبي. اول مرة اسمع هيك اسم حبوبي. اضغطوا like واشتراك للحبوبي حتى. يلا يا شباب اضغطوا like واشتراك، like واشتراك واخروا. يلا يا شباب اضغطوا على الشاشة like واشتراك. okay، شكرا. يلا المتابعين ضغطوا. يلا، بس احنا ما عندنا بيت. ها دجاجة، ما عندنا بيت احنا نسوي بيه حفلة برا. ايش بيت برا؟ هنا نسوي الحفلة برا. ايه برا. لا، يلا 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 امشي. ديفار. حبوبة، خنزير ليش ما يجوا ويانا؟ اقول لك ذاك اليوم كنت انا ودجاجة، مو صحيح دجاجة؟ ايه صحيح، كنت انا وديفار، كتلنا شبعنا كتل، يعني ما خلى حيوان ما قتله، بس راد يقتل الخروف، بس انا الخروف اخويا. ايه اخوك، ما يعني غير اسمي على اسم واسمه نفسه حبوبي. حتى اخوك الابيض اسمه حبوبي. ايه، لا، اسمه سمسم. سمسم، حلو سمسم سمسم. ايه حلو. يلا هسه نروح نبدأ بالحفلة. يلا ناخذ هذول قاعدين يبدو. يا عاد هذول مو حيوانات، حشرة. بس راح يصير دنيا الليل. يلا حتى الصبح ثاني يوم. يلا حبوبتي، ليش تقلد سمسم؟ أنا مثل تقلد لك تكفر. تعال أحب دفاع. كوكو، خلينا نسوي، خلينا نبني بيت نسوي حفلة. تعال خلينا نسويها هنا بالشارع. منين نبيت؟ كان عندي بيت وهذا ما ادري وين، حرامات. اي والله، تحبب سابح. اي سابح، شوف شلون لابس قط متحضر اصلا للحفلة. وين؟ هي كذبت علي. كان طيب وحلو، شكرا. شوفوا هذا بس يقدر اقلدكم عليه وتضحكون. يلا شوف شوفوا عليه. طيب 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 طيب. يلا اجيب اجيب فتش هنا. كيفك؟ ها، عندي فكرة، راح اسويها الدنيا الصبح. اوقف، ما راح انام. شلون اعوفكم؟ يلا. تصير واحد، اثنين، ثلاثة. شوفوا شلون صارت. تعالوا، ليش فلتت؟ تعال، ليش فلتت؟ هذا شو عليه؟ تعال، لي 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 لي، ها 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 ها، امشي، يلا يلا. ايمان، تعالوا تعالوا، يلا، هذا أساسية. يلا، هسه راح نبدي بالحفلة، تمام؟ شنو؟ شنو قال تمام؟ قلنا تمام، مو تمام. السوريين يقولون تمام تمام تمام. حبوبي، ليش تحفظ؟ أنا أحب أحفظ. تحب؟ إيه، أحب أحفظ. يلا، خلينا نبدأ بالاحتفال. يلا، ماكو مشكلة. أولي طبعا كوكو، راح أغني أغنية حتى على أبوك، عادي، ماكو مشكلة، بس هو خليه يشاهدها باليوتيوب، تمام؟ وين يقدر يشاهدها؟ هو شاهدها. عندي أربع حيوانات، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، وأني خمسة. مهم الحين حشاك. يلا، خلينا نبدي بالحفلة. خلينا نجيب fence. طبعا شباب، شوي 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 يعني مرة. تعالوا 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 تعالوا، يلا هنا وانتوا سمعوا، تمام؟ ماشي، يلا يلا. راح تغرب الشمس، خلي اسويها بعدين الصبح، يعني راح تغرب. طبعا شوية مريضة أنا شباب. يلا نبدأ بالحفلة، يلا يلا. واحد، كلش متحمس بس استحي. تستحي؟ عاد هي حفلة، قابل شنو؟ يلا، واحد، اثنين، ثلاثة، جو. قاعد الصبح وباوع اني عالشمس، صافن واتأمل اني ضايا الشمس، واسأل واقول يا ربي، هل هذا الشي معقول؟ انا اليوم اللي يحبوني مشترك، اللي مشترك، اللي مشترك، like واشتراك، like واشتراك. اريد اشكركم على like واشتراك. الخوف كل يومية راد يقتلني بس صالحني، وابو كوكو كل يومية ينقذني بس يروح يشرد، وهذا السمسم الخرف اتعرفت عليه، وابو كوكو يحبني واني احبه. like واشتراك، like واشتراك، ما شاشة، like واشتراك، like واشتراك، like واشتراك، ما شاشة، like واشتراك. طبعا شباب، عجبتكم هاي الأغنية؟ وين يمكن هذول؟ طبعا أنا راح بعيد. أبغى شاشة، like واشتراك، like واشتراك. سمعتوا لو لا؟ ليش ما سمعنا؟ انت رحت بعيد. قاعد اعيدها شباب، شو رايكم اعيدها مرة ثانية؟ يلا نعيدها، ايش بيك؟ زين، لا تقول المتابعين. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة. قاعد الصبح وباوع اني عالشمس، صافن واتأمل اني ضايا الحرارة، واسأل واقول يا ربي، هل هذا الشي معقول؟ انا اليوم اللي يحبوني مشترك، المشترك، المشترك، like واشتراك، like واشتراك. اريد اشكركم على like واشتراك. توم بالصيد، يا توم، عوفة عوفة، يا توم يا توم، والله دخل شباب، دخل ولا عيد انه دخلت عن شباب، اسف. الخرف كل يوم رد يقتلني بس صالحني، ولا ابو كوكو كل يوم ينقذني ويروح يشرد، والدجاجة كل يوم تقول انشب. وبنتها تغلط. لايك واشتراك، لايك واشتراك، ابا شاشة، لايك واشتراك، لايك واشتراك، لايك واشتراك، ما بقى شاشة، لايك واشتراك. طبعا عجبتكم هاي الأغنية شباب؟ وإذا عجبتكم علقوا لي وسووا لي لايك واشتراك. okay، طبعا انا ما راح اقطع الفيديو، فشوي اريد نختارها. تعالوا خلي الحبل من عندكم. يلا روحوا افتروا. bye bye حبوبي، bye bye. عود اشوفك ان شاء الله. سلم لي على المتابعين هواي هواي. صار تدلل. مع السلامة، مع السلامة. bye bye كوكو، bye bye. باع، بس تعال اقول لك كوكو. ها، تعال خلي تو لو تريد تروح. تعال واحد قال لك ابوك وين رحت؟ قل له كنت يمدي، قل له كنت يمدي فور احتفل حفلة المشتركين. واذا قال لك ليش ما قلت لي؟ قل له هذا شو اسمه، قل له ما اقول لك. واذا قتلك بس قل لي. تمام، يلا bye bye، bye bye. يلا يلا. عادي عادي. يلا خلينا نروح شوي نتمشى. طبعا يا شباب، اذا عجبتكم هاي الحلقة والاغنية، يعني مو حلقة، هي حلقة واغنية. طبعا شباب، اذا عجبتكم هاي الاغنية لا تنسوا اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس، وانتظروني قريبا بالفيديو القادم. ان شاء الله ينزل فيديو قادم. هسه مو راح انشر الفيديو شباب، راح انزل صورة كلش راح تعجبكم، واذا عجبتكم سووا لي لايك. مرسومة عليها هذا before extra لازم يصير. عودوا تشوفوا شباب، فبس اضغطوا لايك واشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس. بس يلا شباب، السلام، bye bye. احسن. فبس اضغطوا لايك واشتراك، والسلام، bye bye.